السلام عليكم اخوان، كيتوفر عندنا دجاج خليط السلالات اللي فيه فراج كاملين حرين، استوراد من اسبانيا، بيض مستورد من اسبانيا. بالنسبة للفراج اللي كاينين، كاين نيو هامشير، كاين روديسلوند، كاين الاسترالوب، كاين الدجاج الفرنسي، كيف ما كتشوفوا الفورويك الاندلسي. الدجاج والاناث كاين نصفهم خليط سلالات جيل اول ونصفهم دجاج حر. كيف ما كتشوفوا الفورويك هنايا، دجاج ديال الفورويك، دجاجه ديال الاماروك. كيف ما كتشوفوا فروج ديال الاماروك، الاندلسي الازرق، ليجورن الابيض، جميع السلالات البياض واللاحمه. الدجاج الفرنسي، كاين الدجاج الفرنسي ديوك واناث. كيف ما كتشوفوا الدجاج هما كيبيضوا، القطيع كبير الحمد لله. نيو هامشير splash، نيو هامشير noir، الاندلسي، الليجورن الاسود، الاندلسي الاسود، جميع السلالات كاينين الحمد لله. والقطيع كبير كيف ما كتشوفوا، قطيع كبير، كنجمعوا كميات مهمة في الاسبوع. البيض راه جديد مخصب، نسبه التخصيب راه كتوصل حتى 90%، 92%. ونطلبوا من الله التيسير. الا خصو شي حاجة البيض راه مرحبا. راه المكان راه البئر الجديد، البئر الجديد ما بين الدار البيضاء والجديده. هانتوما كيف ما كتشوفوا ذكور ديال الاسترالوب، كيف ما كتشوفوا دجاج بصحة جيدة. والبيض راه كبير، البيض ديال السلعة راه هو راه كبير، ماشي بيض صغير، بيض ديال التخصيب، بيض مخصب ديال الانتاج الكتاكيت، كميات مهمة كيف ما كتشوفوا. وكيف ما كتشوفوا هذا هو المساح فين كيكونوا، هذا هو المساح ديالهم. وهادو هنايا راه الاناث خارجين هنايا ديال الحر، اناث كيف ما كتشوفوا هنا كاملين حرين. الذكر ديال الاسترالوب الازرق، الذكر ديال الاسترالوب الازرق، ليجورن الذهبي، الاناث ديال نيو هامشير، كلشي كاين. الدجاج الفرنسي، السوسيكس tricolore حتى هو كاين، كاين السوسيكس tricolore حتى هو كيف ما كتشوفوا، والسوسيكس ارميني. المهم راه الدجاج بصحة جيدة، القطيع راه بصحة جيدة.